سنورنج اند سليب ابنيا. سنورنج اللي هو الشخير، وسليب ابنيا اللي هو توقف النفس اثناء النوم. السنورنج ده is undesirable sound، صوت مزعج that occurs during sleep، بيحصل اثناء السليب. ليه بقى؟ عشان المسلز of the pharynx are relaxed during sleep. لما بننام كل المسلز بيحصل لها ريلاكسيشن، من ضمنهم عضلات الفارنكس. فلما يحصل لها ريلاكسيشن تقفل على بعضها وتعمل لي partial obstruction في الريسبيراتوري تراكت. ده بيحصل فينا كلنا، ولكن اللي بيشخر اللي عنده حاجة زيادة تقفل الفارنكس غير موضوع الريلاكسيشن. Breathing against obstruction cause vibration of soft palate والtonsillar pillars والbase of tongue. يعني الشخير ده عبارة عن ايه؟ vibration sound، اهتزاز لمين؟ للسوفت باليت والتونسلر بيلرز. قلتها قبل كده، اللي هو في زي حافة قدام التونسل وحافة وراها، يعني تيشو كده بالطول زي حيطة قدام التونسل وزيها ورا التونسل، دول اسمهم تونسلر بيلرز. والتانج بيز دول بيهتزوا اثناء النوم. ليه؟ لان قلنا بيحصل بارشال اوبستراكشن في الفارنكس نتيجه الريلاكسيشن بتاعه الفارنجيال ماسلز اثناء النوم، فبيضيق نسبيا الفارنكس. فتخيل انت بتاخد نفس في انبوبه ضيقه، فيحصل فايبريشن للتيشوز ديت، فيطلع الصوت بتاع الشخير. السليب ابنيا السيسيشن اوف اير فلو لاستنج ات ليست 10 سكند، توقف النفس اثناء النوم لمده لا تقل عن 10 ثواني. The syndrome of sleep apnea is diagnosed if there is at least 30 apneic episodes during 7 hours of sleep. يعني انت شخص ان الشخص ده عنده sleep apnea syndrome لما يكون بيحصل له موضوع السليب ابنيا على الاقل 30 مره في خلال 7 ساعات نوم. يعني هو بينام 7 ساعات، في خلال 7 ساعات حصل له 30 مره انه قطع النفس، وكل مره يقطع فيها النفس ما يقلش عن 10 ثواني. كده شخص ان هو عنده سليب ابنيا، وهنعرف بعد شويه ازاي بنشخصها. السليب ابنيا دي في منها نوعين، سنترال واوبستراكتيف. سنترال يعني في مشكله في الريسبيراتوري سنتر موقف النفس، انما اوبستراكتيف لا، ده في اوبستراكشن في الريسبيراتوري تراكت. اعرفها ازاي؟ اللي عنده سنترال ابنيا هتلاقيه ما بيحاولش انه ياخد نفس، نايم زي الميت، الريسبيراتوري ماسلز بتاعته مش شغاله. انما بتاع الاوبستراكتيف لا، ده هو بيحاول بالريسبيراتوري ماسلز انه ياخد نفس، بس فيه اوبستراكشن، فهتلاقيه بيحاول انه ياخد نفسه، صدره بيتحرك بس مفيش هواء داخل ولا طالع. فالفرق بينهم لو في اتنين قدامك نايمين وعندهم سليب ابنيا، تعرف ازاي السنتر من الاوبستراكتيف؟ ان بتاع السنترال ما بيتحركش اصلا، انما بتاع الاوبستراكتيف صدره بيتحرك بس مفيش هواء داخل. فالاوبستراكتيف سليب ابنيا هي اللي هناخدها، ودي بسبب اوبستراكشن في الابر اير واي ديورنج السليب، نتيجه زي ما قلنا ان الفارنجيال ماسلز بيحصل لها ريلاكسيشن، فبيضيق الفارنكس. يعني الاسباب ممكن تكون نيزل زي ديفييتد نيزل سيبتم، او نيزل بوليباي، او هايبرتروفايد نيزل تربنس. دي كلها حاجات بتعمل نيزل اوبستراكشن، فتخلي الشخص يتنفس من بقه. فلما يتنفس من بقه وهو نايم كمان الفارنجيال ماسلز عامله ريلاكسيشن والفارنكس ضيق، فيحصل موضوع الشخير. نيزوفارنجيال زي ادينويدز او نيزوفارنجيال تيومرز، برضو قافله النيزل كافيتي، عامله نيزل اوبستراكشن، فما بيتنفسش من مناخيره، بيتنفس من بقه، وبرضو حاصل موضوع الفايبريشن اللي احنا قلنا عليه. اوروفارنجيال زي اللارج تونسلز او ريدندنت سوفت باليت. ريدندنت يعني لاكس، السوفت باليت لاكس فبرضو قافل الايرويز، والتونسلز برضو كبيره فقافله الايرويز، قافله الفارنكس يعني. اليوفيلا برضو لو ريدندنت، الانتيريور بيلرز بتاعه التونسلز برضو لو ريدندنت، كل ده هيقفل لي ويضيق لي الفارنكس، فيزود الفايبريشن اثناء التنفس اثناء النوم. ماكروجلوسيا يعني هيوج تانج بيز، تانج بيز كبيره فبرضو تضيق لي الفارنكس. مايكروجناثيا يعني ريسيدنج لور جو، يعني الماندبل راجع لورا، فضغط برضو على الفارنكس ومضيقه. جنرالي بقى لو واحد اوبيز تخين، يعني الفات مالي الفارنكس ومالي الفارنجيال ستراكشرز، فمضيق لي الفارنكس اكتر واكتر. شورت نيك لما تكون شخص رقبته قصيره، ده برضو بيضيق الفارنكس. اكروميجالي، اكروميجالي ده زياده في الجروث هرمون،
فبرضه الفارنجيال ماسلز والفارنجيال ستراكشرز كلها كبيره زياده عن اللزوم، فالايرواي ضيقه او الفارنكس ضيق. ميكسديما اللي هو الهايبوثايروديزم، خمول الغده الدرقيه، برضه بيحصل في المرض ده ان في تيشو كده غريب اسمه ميكسديماتس تيشو، مواد غريبه كده بتترسب في الفارنجيال ماسلز والفارنجيال ستراكشرز فتعمل فيها سويلنج. فانت كده عندك سويلنج في الفارنجيال ماسلز والفارنجيال تيشوز، فمضايقه لي برضه الفارنكس. يبقى اي حاجه تضايق الفارنكس. طب ايه الكلينيكال بيكتشر؟ لو سنورنج انتربتد وذ سليب ابنيا، يعني العيان ده هتلاقيه بيشخر يشخر يشخر ومره واحده يقطع النفس. وكان بيشخر ليه؟ علشان الايرويز ضيقه، ففي فايبريشن في السوفت تيشوز بتاعه الفارنكس نتيجه انه بيتنفس في انبوبه ضيقه. طب بعد شويه الناروينج اللي في الفارنكس ده يزيد قوي فيقفل الفارنكس، فيحصل سليب ابنيا. في ريستلسنس او ريستلس سليب، هتلاقيه كل شويه بيصحى، كل شويه اللي حواليه يصحوه عشان بيشخر، فهتلاقيه برده مش عارف ياخد راحته في النوم. وفي نايت ميرز، يحلم بكوابيس. ليه بقى؟ لانه الاوبستراكتيف سليب ابنيا ده بيقطع النفس، يعني بيحصل هايبوكسيا، والهايبوكسيا بتخلي السمباثيك يزيد، والسمباثيك ده بتاع الفايت اند فلايت. فالسمباثيك بيفهم المخ ان هو في حاله طوارئ، فده يخليه يشوف كوابيس. داي تايم سومنلس، هتلاقيه عايز طول اليوم نعسان، طول اليوم مرهق، لاك اوف كونسنتريشن، مش مركز، دراوزنس، دايخ، لانه ما بينامش بالليل، كل ما يجي ينام يشخر واللي حواليه يصحوه او يحلم بكوابيس فيصحى. ايه الكومبليكيشنز؟ كومبليكيشنز طبعا بسبب الهايبوكسيا والاكيوميليشن اوف سي او 2 اللي بيحصل مع السليب ابنيا. انت عندك في السليب ابنيا النفس توقف، فلا الاكسجين بيدخل ولا ثاني اكسيد الكربون بيخرج من الدم، فهتلاقي في هايبر كابنيا يعني زياده سي او 2 في الدم، وهايبوكسيا يعني نقص الاكسجين في الدم. دول يعملوا ايه بقى؟ كاردياك اريزميا، يخلوا القلب ضربات تبوظ، فيحصل اريزميا، اختلال في ضربات القلب. بالمونر هايبرتنشن، الهايبوكسيا بتعمل فازو كونستريكشن في البلمونر بلاد فيزلز، تعلي الضغط بتاع البلمونر سيركيوليشن، تعمل بالمونر هايبرتنشن. كونجيستيف هارت فيلير، البلمونر هايبرتنشن تعمل حاجه اسمها رايت سايد هارت فيلير، اللي هو فشل في عضله القلب اليمين، فده برضه اسمه كونجيستيف هارت فيلير. وكمان الهايبوكسيا يعني الاكسجين اللي واصل للتيشوز قليل، فالقلب يسرع عشان يحاول انه يعوض ويوصل اكسجين كفايه للتيشوز، فممكن يدخل في هارت فيلير. والاريزميا برضه، تخيل انت ضربات القلب بقت مش منتظمه والقلب شغال اسرع من الطبيعي، فده برضه ممكن يفشل عضله القلب ويدخل عيان في هارت فيلير. كلمه كونجستيف عشان بيحصل كونجيشن في الجسم، القلب ده هو اللي مسؤول عن انه يخلي الدم يلف، طب لو القلب فشل الدم هيفضل راكد في التيشوز، وده اسمه كونجيشن. ايه الانفستيجيشنز؟ الاكزامينشن طبعا بالفايبر اوبتيك نيزو فارنجوسكوبي، ادخل بالنيزو فارنجوسكوبي ده علشان اشوف ايه اللي عامل اوبستراكشن في النيزو فارنكس او في الهايبو فارنكس او في الاورو فارنكس، ادخل اشوف عموما ايه اللي قافل الدنيا. بفايبر اوبتيك اندوسكوبي، ده نوع من المناظير قلنا فيه ريجيد اللي هو الصلب، وفي فايبر اوبتيك اللي هو الفليكسبل. طيب حاجه بقى دي مهمه جدا اسمها بوليسومنوجرافي. بولي يعني اكتر من حاجه، سومنو يعني نوم، جرافي يعني تسجيل، يعني بسجل اكتر من حاجه اثناء النوم. اي حاجه عايز تسجلها اثناء النوم بنسميها بوليسومنوجرافي. هنا بسجل ايه بقى؟ بسجل عدد المرات اللي بيحصل فيهم ابني اثناء النوم. ده سليب لابوراتوري، يعني بنيم العيان في معمل واوصل له اجهزه واشوف هيقطع النفس كم مره ولمده كام ثانيه في خلال 7 ساعات نوم، وبناء عليه بشخص فيه سليب ابنيا ولا لا. طب ايه التريتمنت؟ ويت ريدكشن طبعا لو هو اوبيز، عشان قلنا الاوبيزيتي بتعمل كده. افويدنس اوف نايت سيديشن، لان المهدئات اللي بياخدها قبل النوم بتعمل ريلاكسيشن للعضلات مور اند مور، وهو اصلا مش ناقص ناروينج في الفارنكس. الالكحول برضو امنعه لو بياخد اي الكحول، لان ده برضو بيبوظ الدنيا اكتر، بيزود الريلاكسيشن. سيرجيكال بقى، ادرينودكتومي لو الادينويد كبيره اشيلها، تربنكتومي لو عنده هايبرتروفي التربنس اشيلها، بوليبوكتومي لو في اي بولي بشيلها، يوفيلو بالاتو فارنجيو بلاستي يو بي بي بي، اللي هو يعني بشيل اي تيشوز لاكس في اليوفيلا او البالات او الفارنكس عامله لي اوبستراكشن يعني. وطبعا لو كل ده يعني كل ده فيلد، هعمل تراكيوستومي لانه خلاص ما عادش قادر يتنفس من الفارنكس طبيعي، فساعتها هفتح التراكيه واخليه يتنفس بالتراكيوستومي.
بيقول لي اليوفيلو بالاتو فارنجيو بلاست ديت includes removal of tonsils، بشيل التونسلز واليوفيولا والredundant part of soft palate. The operation can be done with conventional instruments or CO2 laser. ممكن بشيلها عملية جراحية عادية conventional أو ب CO2 laser. continuous positive airway pressure، يبقى إما بعمل له conservative treatment يعني من غير عملية، أو surgical، أو حاجة اسمها continuous positive airway pressure CPAP، اللي هو بركبه على جهاز تنفس صناعي واخلي البريشر بتاع الهواء اللي داخل عالي بحيث انه يخلي الايرويز دايما مفتوحه.